بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الفاتح لما سبق، ناصر إلى القبلة، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وكتابه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. من قبل عاتبت بالظلال وفي مستودعي حيث يوسف الورق، ثم هبت البلاد لا بشر انت ولا مرغة ولا علق، مطهرا تركب السفينة وقد الجم نصرا وعليه الغرق، ورد نار الخليل مكتتبا تجول فيه فلست تدرك، تنقل من سالب الى رحم إذا مضى عالم بدا دبق، حتى توا بيتك المهيمن من اندب عليها تحنرق، وأنت لما ولدت أشرقت العرض وضال بنورك الأفق، فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نعترف. اللهم إنا نسألك بجال ممدوح عندك والمادي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. اللهم إنا نسألك بجال ممدوح عندك والمادي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمهدي أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشاد آدم والكون لم تبدا له أغلاق، أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على آلائك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، خاتم لما سبق ناصر إلى الحق، ولا هادي إلى صراطك المستقيم، ولا هادي فقد هي الكتاب العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. متى يبدو في الداج البهيم جبينه يلو مثل مذراه النجل المتوقد، ومن كان حوما ذا يكون كأعمل إذا عمل لحق أو لكان لملهد، أقر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان هو يشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخامس المؤذن أشهد، أشق له من جسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد، تأذي به الناقة الأظماء متجرا بالبرد كالبدر جلا ليلة الظلم، وفي أدافه أو أثناء بردته ما يعلم الله من خير ومن كرم، إن الرسول الله سيفا يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول، وأبيض استسقى القمام بوجهه ثمار اليتامى عزمة للأرامل، يلز به الولاك من آل هاشم فهم عنده في نيمة وفواضل، منظه عن شريك في مآسن فجوهر الحسن به غير منقسم، دام الدعة النصارى في نبيهم فأقم بما شئت مدعم به فاتكم، وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيغرب عن هنالكم بفني، لو ناسب قدره آياته إذا من أهيزمه حين يدعى دار سرمم، لم ينتهن بما تعي العقول به أهرسا علينا فلم نرتب ولم نهب، أعي الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد به غير منفهم، كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من غمم، وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم النيام تسلوان بالهلم، فهم له العلم به أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، من ذا الذي ما ساقت ومن له الحسنى فقد، محمد الهادي الذي عليه جبريل هبا، وأنبد بشر لا كالبشر بل وكالياقوت بين الحجر. وما خاتم يده وراد المختم والكمال، اللهم صل على سيدنا محمد بار انوارك ومعادن اسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وامامك وخضائن رحمتك وشريف وقديك شريانك.
الإنسان عن الوجود وسبب كل موجود أين عيان خلقك المتقدم من ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذريتنا رب العالمين لي سارة من عظيم أقدامهم فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بهم عظم وجاء فبجاههم وبعظهم طيب لنا شنايا واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى تهنئة ربي بمرهتي الشفي بالمنطق البلي أبي بها مؤملي تهنئة ربي بمرهتي الشفي بالمنطق البلي أبكي بها مؤم يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات الأولى بإذن رب العلي تامعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق البلي أبكي بها مؤملي هلا بشهر مولدي زار أولى وسودني شهر ربيع أمدي شهر ربيع الأولي ميلاد ربيعي بميلاد شبيعي بالمنطقة الأبدي أبقي بها محمد قد خص بالربيعي إذ كان كربي للعبد والشفي بكل خطب مضلي تانعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الولي أبقي بها محمد أهلا بشهر الفرح شهر ذهب التري وفخرنا والمري شهر النبي الأفضل تانعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الولي أبقي بها محمد شهر الفلاح والسرور شهر به سعد الدور موشه بين الشهور متوج مكلل تارعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الولي أبقي بها محمد أهلا بشهر الفاتح إقلاب كون الفاتح منحوس بالفواتح وهذا ختم الملل تابعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الأبدي أبقي بها محمد أهلا بشهر الناصر للحق شهر الأمير بالعرف شهر الظاهر بكل وصف أكمل تابعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الأبدي سالت أودا وشفى لدينا تقبلي تامعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الأبدي أبقي بها أهلا بشهر المصطفى صفوة كل مصطفى وخير أرض قد صفى من ملك أو مرسل تامعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الأبدي أبقي بها محمد وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المكمل منزل تابعة ربي بمنعة الشفي بالمنطق الأبدي أبقي بها شهر الذي آثره إلهه وختاره من
من حبه خيره عند انقضاء العجل تامعة به بملعة الشر بالمنطقة الأولي أبكي بها محمد شهر الذي ما ساقط ومن له الحسن فقط عليه جبريل هبط بكل نور معتلي تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة أهلا بليل سنة عشر فيه ويومه الأقر ودي بذلك السهر ونور فقه الجليل تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة أبكي بها محمد أهلا بكل ما ظهر من خارجه ويلفكر فيه كرفعه البصر إلى مقامه العلي تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد وما رأته من عجب آمنة حين نصب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد كما تدا الظهر كما ترى القصر فيه وهل القصر بالصنم المجدل تابعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد وغابت البهار وجفت الأنهار من عجله والنار قد طبعت من خجلي تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها وجنهم في نكد لرميها بالرصد وعزلها عن مقعد من اجل خير الرسل تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد ورنت الشيطان جرى عظيم الشان من عوضة البرهان لعزم ما به ابتلي تانعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد قد من ظل إفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل تامعة الربي بملعة الشبي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد أهلا بيوم عيد ما مثله من عيد قد عل في المولود فيه محل الزعل تانعة الربي بملعة الشفي بالمنطقة الأبدي أبكي بها وصاب الولادة وما أتاه السادة من وفق ما أراد إله في الأزل تانعة الربي بملعة الشفي بالمنطقة الأبدي أبكي بها محمد أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي تانعة الربي بملعة الشفي بالمنطقة الأبدي
علي أبكي بها محمد بحمد الأولين له والآخرين فكان زايقين من الكريم المقبل طالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الأولي أهلا بيوم اثنين مولد صان اثنين مباسس الكون مقدمه المبجل تانعة الرئي بمرعة الشفيع بالمندق الولي أبقي بها محمد أكرم بشار العجم إبريل شار الكرم أكرم بأرض مولد خير مرسل تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الولي أبكي بها أكرم بيوم صار عشرين واستنارا لمن روى البحارا وكفرة من منزلي تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الولي أبكي بها أكرم بشار الإنسان مولد خير إنسان قدوة للإحسان والكامل المكمل أتى ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الولي أبكي بها قد تمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي كالجوهر المفصل تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الولي أبكي بها تهنئة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الولي أبقي بها محمد تهنئة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الولي أبقي بها أبقي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضله بربه وما رضاه أملي تالعة ربيعي بملعة الشفيعي أبقي بها محمد والختم لي بالحسنى والجمع لي بالحسنى لدى المغرب الأسنى مع رفيق الأفضل تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الأولي أبقي بها وكلنا وليا وناصرا هديا لا نفتشي قويا بجاه عبدك العلي تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الأولي أبقي بها محمد صلى وسلم الإله علي أفضل الصلاة ما دام كونه إله من أبد لأزلي تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الأولي أبقي بها وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حزبه مع السلام الأكمل تالعة ربيعي بملعة الشفيعي بالمندق الأولي
علي أبقى محمد إليهم يا إلهي قبل لنادما واسمع لقاريها وللذي حضر آمين وهم بخفي اللد بوقفهم نوائب الدار ما فاتح القدر آمين أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجايا مدمى أصحاب الهيرا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر القبلة والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقبلهم جدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أهلا بشهر المولد ذكرنا بالموت أثر الأصول سيدي حبيبنا المبجل أهلا بشهر المولد ذكرنا بالموت أثر الأصول سيدي حبيبنا المبجل قد كان خير مرسلين قبل الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأصلنا المؤصلي أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمرتد أثر الأصول سيدي حبيبنا لم يدر خير الخلق في خلقه والخلق سوى الإله الحق من ملك أو مرسل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا فشانه شان عجيب ورمزه رمز الحبيب رمز الحبيب للحبيب بهم في غير مشكل على بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا يا للإمام المعتلى متى أجاب ببلا لولا ودام مشكلة لعزم ما قد ينجلي بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا لولا الحبيب المرتضى من إلى ماذا ارتضى ودينه الذي ارتضى إله بالعزل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا أهلا به إذ هملا أهلا به إذ نزلا مفخما مبجلا قد فاق كل الرسل بشام المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا أهلا به إذ أرسلا وإسرا ونزلا ونال ذكرا منزلا وليس بالمبدل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبدل أهلا به حين تلا سبع المسان مسجلا ونوره تأصلا من مجده المؤفل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا أهلا بميراب الوجود أهلا به أين الشهود أهلا بذلك الودود ونازل منزل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا أهلا به من فضل مفضل وواصل موصلا وكامل في الناس خير مكمل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول
سيدك حبيبنا المبجل أهلا به من ماجد ممجد وحامد محمد وواجد وموجد مخول أهلا بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدك أهلا به من عبد مجاهد وشاهد قاتل كل عند للحق مهما يجري بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا أهلا به إذ جاءنا من نبدا في إمالنا من مضل قد سعنا بل كل شيء مشكل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا يا ربنا صل على نور الإله المتلى مغصه الحق على بالمكمل منزل بشار المولد ذكرنا بالمتلى أسأل الوصول سيدي حبيبنا صل على من عمر لم يلغه والصور من نوره والصور مدعو له من العليم أهلا بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا صل على من سجد لنوره إذ بصرت أملاك رب أكمت آياته في العزل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا المبجل صل على الاثنين رمزة كل اثنين وسره باثنين وذاك سر الأزل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا المبجل صل على البشير إناة النذير ببدره الكبير والجود لمعمل بشار المولد ذكرنا بالمعتد حبيبنا المبجل صل على محمود محمد ذي الجود ومنبر الشهود وعين سر يجلي بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا المبجل صل على من عظم مولده حق نور مس جهيم مضطر بفضل رب مجزل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا المبجل صل على من مضى مولده مع مذكر يكون مثل من صبر بيوم بدر المرسل بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي وكل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة لخير هي فإنه كما ولي بشار المولد ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا يا ربنا فاغفر لنا والتعف عنا وقفنا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل مولده ذكرنا بالمعتد أسأل الوصول سيدي حبيبنا المبجل ولتهدنا وهدمنا ونجنا
ورينا ونسلنا وعلنا وصعبنا ومولد بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبد ولتكفي أن الكلفاء وللغنى والتهفاء ونيرن الصوفى يوم اشتداد الوجل على بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل وارزق لنا الغيوم وتودنا الفهوم وكشف لنا الغيوم بجاه خير مرسلين على بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجل وصليا يا ربنا على الرسول هبنا وصابه ومن دنا وكل قفونا امصلي على بشار المولد ذكرنا بالمعتد اصل الوصول سيدي حبيبنا المبجلي وكشف لبرهم الحجاب ونجيه من العقاب وما له من السهاب بالكامل المكمل على بشار المولد ذكرنا بالمعتد أصل الوصول سيدي حبيبنا المبجلي اللهم إنا نسألك بك وبحضرتي النبوة والولاية آمين أن تسلي وتسلم وتكرم وتمجد وتبشر وتشرف وتبشر على سيدنا مولانا محمد آمين وعلى آله وصحبه وأضواجه وذرياته فأنت كفي عنا غم الدنيا ولا وعذاب الآخرة آمين وترزقنا سعادة الدنيا والآخرة آمين وترزقنا العلم النافع والقلب الخاشع وذرية الصالحة الطيبة المباركة آمين وتنفعنا وتنفع بنا جميع ما خلقت ودبنا بك عما سواك آمين وأبلنا لك الأكبر ولنا نبيك الأغر وضل الشيء وضل والدي آمين وأن تبارك الله فينا يا من أضل الجميع آمين وأستعنك بها ولم يأخذ بالجريء آمين ولم يعتك السترة ويا عظيم الأبو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسع الدين من رحمة آمين ويا سامع كل نجوى آمين ويا منتهى كل شكاء آمين ويا كريم الصبي ويا عظيم المن ويا مقيل الأثرات آمين ويا مبدعا بالنعم قبل استيقاظ آمين يا ربي ويا سيدي ويا مولا آمين أسألك ألا تشوهي القديم ببلاء الدنا ولا بأضاب النار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر عن قبلة والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى الحق قريب وكلاه العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هو مختار البرايا قبل تكوين الكيان صارما وصل القواني واعتزل سكر الاغاني وارم من بيد الحسان وصل مختوم الدنان والملاهي والمغاني من كران او مباني البرايا قبل تكوين الكيان كل ذي ويك سراد وبك روح للمعاني البرايا قبل تكوين الكيان عينها إن حق حق تاليا صفى المساني البرايا قبل تكوين الكيان بصفات الذات حقا رتبة ليست لساني مختار المرايا قبل تكوين الكيان فهو مختار المرايا قبل تكوين الكيان مختار المرايا قبل تكوين الكيان بارزت حضراتها قبل تكوين المكان المرايا
تكوين الكيان وله أمر طويل قبل تقدير الزمان هو مختار البيان قبل تكوين الكيان إنني قبل البرايا هبوش كل الجنان هو مختار البرايا قبل تكوين الكيان فهو أكلي وشرابي وهو ديني وجناني هو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان ورفيقي ودليقي وجوادي وسناني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان ورموعه وقصومي وهو حيلات لساني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وهو بيئي وشرائي وهو همسي وجناني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان ليس لي غير المتقفى ولذاتا ما جناني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان لا ترى ذكرى سواه بفؤادي ولساني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان إن أرى ذكرى سواه غير لاو ومجاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وابتدائي سواه طيب جن الأراني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان إنني نور حياتي رب أمن وأماني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان لانتصاري بالمفدى وهو عيني وإياني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان فأفواري مزرماني في جديد الهيماني هو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وحبيبي مزشفاني وصفاني أدماني هو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وهو العبد وأيضا رمزه وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وهو عين الاسم والحرف لتحقيق المعاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وحبيب ومعاد في تقاسي وتجاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وهو دائي ودوائي أدمراني وشفاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان ليته الوقت هباني وصله فوقفاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان داء شوقي كل وقت في شديد الهيجاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان ذل نفسي وهواني مفرغي روض الجنان وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان ما بقى لي من بقائي من كرابي وحناني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان وزفيري وبكائي وأراني لا أراني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان نائمي فرس لحالي التهاني ما دهاني وهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان كم حليم قد جفاني لي كرامي وأماني وهو مختار قبل تكوين الكيان رب سنو كنت
عبدو وسلو ثم جفاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكياني ونهاني ولهاني وشجاني ونفاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكياني ليس لليوم حنين غير ما منك اتاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان غير هذا قد قلاني عازلا لي كلاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان مزقوا جلدي جهارا اخرجوني من مكاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان دون ذنب غير عني حب داها وأراني لست ألفا تائبا مر الأواني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان وأرى لو مزقوني بمواضع الهندوان وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان لم ينالوا ما أرادوا قد مضى وكفاني قبل تكوين الكيان عللوني جيرتي من ذكر ميت المثاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان رددوا لي ذكره هنا صفا لي وأماني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان وكفاني لا أحب لا أبالي من قلاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان لست أخشى كيد أعداء ولا جور الزمان وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان فمكاني في زماني وزماني في مكاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان وصلاة وسلام في تصاريف الأواني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان من ذوات الذات تترى ناولاها ما كفاني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان ثم آل وسحاب صار موصل القواني وهو مقتال البرايا قبل تكوين الكيان اللهم صل على سيدنا محمد.